بدنا نطلع على الغوطة نشوف شو الوضع، نشوف أول شي قوات المسلحة التشكيلات اللي عم تقاتل المناطق اللي تحررت. ناخذ الغوطة من الشرق، من عند النشابية، وصولا لجسرين. جسرين كان فيها قتال شرس، و يعني كانت ربما تكون واحدة من أقسى المعارك خلال الأسابيع الماضية. لكن اليوم حسب ما فهمنا بسقبة وبكفر بطنة ربما يكون في تسليم، في مفاوضات. دخل الجيش لجزء من هالمناطق، وإن شاء الله يعني أي شيء ممكن نحرره بدون قتال فهذا هو الشيء الصح. يعني كمان لا ننسى إنه في مدنيين بده الواحد يحافظ على حياتهم، كلنا بنعرف إنه المسلحين عم يستخدموهم دروع بشرية.